ما حد يكسر. والله بعيد مرة ذا. خربانة خربانة. لا روح فوق. كافي والله. خلاص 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 reflex، خلاص خلاص ابن ارضية بس، ابن ارضية بسرعة. شكرا على الارضية، يعطيك العافية يعني. تعال. لا الله يلعن ام الغباء. يا الله. اذا تبغى تشتري اغراض فورتنايت لطرق اب، رابط في ال description، ولا تنسون تستخدمون كودي VSL عشان يخفض لكم 7%. والله بسوي edit، والله بسوي edit. ضغطت G click يسار، اي ضغطت G click يسار، فجأة كسر يعني خشبه لانه ما انبنت، فهمت؟ مين اللي كسر بالله؟ انا بسوي edit، عرفت؟ ضغطت G click يسار. بطري بطري. يا الله والله العظيم حبل. المسكه حسبت اني طحت لحالي، يوم قال سلام قلت إيه، طاح معي بس. انا ادور launch pad، ما ادور شو اسمه ذي bouncer، ابغى احطه على الارض بس ما معي. okay. اوه ورا ذولي. ولا وينهم ذولي؟ هو قدامي. هذا واحد، هذا واحد قدام. هي لا ما يبني. سدحت الاول. هذول غيرهم اللي عندي. اثنين عندي. الثاني شباب يا شباب. في ناس ثانيين وراك، سلوم انتم. انا بس من جوا هنا. كفو والله وحش. فلوت على السريع انا. اشرب على طول. ها معي bandage، معي bandage، معي كل شيء، ما عليك. لا بدلت سكاري والله لا رجاله. معي نار، معي كل شيء. تعال ليش تشرب سلير؟ ابوي كنت محشور هناك بموت. فوق الجبل ما خاب ظني يا عيال، هذا على 147. لا فيه. في شفتهم فوق، شفتهم فوق هذا على اليسار. لا تطلق لا تطلق. ما بطالق ما بطالق، نمشي امشي مع اليمين، امشي مع اليمين يا جهاد. ما شاء الله شكلهم لعيبة. واحد طلع ما عنده شيء، واحد. لا اوه قنابل انتبهوا. ترى هذا damage يا رفكس، لا تكون شمت. كبس بنت انا على البيت من ثاني. والله دمجتها، شلت درعه و مدمج. هذا RPG اشغلنا. هذا حق علي يا عيال. في واحد ورا الصخرة، شوفوا. ايوه ما لا في ثاني جاي. وحش كلهم في المصانع، ما ادري. فوقهم شوي، فوقهم شوي. وينه؟ على اليسار وعلى اليمين، في واحد تحتك، انتبه. تحتي؟ مو بتحتك يعني، هنا. ها اشوف واحد يمشي تحتي بالضبط هنا. وين يمشي؟ على هذا عندي. okay خوية عندي واحد. في واحد داخل هنا جوا. ها واحد فوق. لا. okay امزح والله امزح بالغلط بحت خويك. اقدر free سلوم. انا رايح من الجهة اليسار به. واحلى شباب غدر فيني. في احد ثاني ورا. knock. شلون مت؟ ما ادري. عادي اموري طيبة. دمجته ترى دمجته. وين؟ زبدة انا. ترى مدمج مرة. خلاص يموت. قومه رفلكس قومه. خلاص ذبحته. انت اقرب له. انا بعيد، انا هنا. هلا بتطيح قدامك. يا شباب يلا لنش. ها في احد؟ ولا على طول. ما تمزح صح؟ طول ما عندي، ما في الا كذا جوا ال fight. في واحد يهيل تحت يا عيال، انتبهوا. روح سوي درعمه. واحد knock. في واحد بيطيح. صح. بعد ما طاح. لا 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 لا، في واحد جام. سلوم انت الامل. كفو يلا الاخير الاخير. ورانا ترى. هذا عند اللنش. ريفلكس. دمجته. وينه؟ طار طار طار. روحوا له يا شباب. حط فخ انتبه. خلص سلاح. فجروه. وين؟ يا حبيبي تحت اليمين. بسرعة. ايوه تحتك هنا بالضبط. اجربك انا. لا وش ذا؟ ما في animation شيء. يلا فزنا يا راعي تحدي، فزنا. انا الحركات والبركات يا راعي تحدي. انا كمل رقص تكفى كمل. طار باللنش what. احول انا ما ابغى واحد يبني انا. امزح شباب. طلقات شباب. ما انتفى ذا ولا ما بنى. انحشرت. Down baby. انا باخذ كلها hunting okay. Okay وراكم واحد ترى. امزح ما في وراكم احد. Down. يا اخي موت تكفى. المشكلة بتجيني نتفة من واحد ثاني الحين. طلع علي ايوه. كل ذا ما مات. هاي من جا ذا؟ منين جا ذا؟ هلا هلا امزح وش ثاني؟ أربعة لا ثلاثة معليش. أنا بخسر الحين okay؟ هذا عشان أفوز يعني كذا حركات. ولا غلط. وش يسمونه؟ Sniper هايس. أيوه. What the heck؟ هلا بالموارد، هلا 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 ابوي هلا. طيب اخذ هذا بعد. تحت قتلي ليش ليش ليش؟ كله. هذا وين هذا وين؟ حط لك وينه؟ يعني امشي الوت اروح؟ يعطيك العافية والله اذا ما انت موتني يعني. اللي طلق وين راح؟ ايوه هذا هو. وين؟ يا مدير. معليش معليش ادري حركة مبزرة والله ادري والله ادري، بس اعذرني صراحة يعني. Okay اهلا بك. تبلع معليش، بس يعني لازم تبلع. nice يا معنا. ايش معنى يعني ما وقفت الا تو؟ What؟ عيال عيش بك SCAR. What the heck؟ والله عيش. Okay انا ما ادري ليش ما سكرت من هنا، بس عيش بك SCAR ليه؟ قسم بالله العظيم حاله، هذه حاله. واحد عندي. ابلع. ما في medkit شباب. يعطيك العافية انك ما معك medkit، الله ياخذك يستاهل. ما شبكت الا طلقة. شوفوا شباب الحين مرحلة كيف تموت. مع sniper جديد. احس انه بيطيح. Okay نزل ذا وراي ولا ايش؟ Okay والله يلعب بالحيوان. لا لا امزح امزح والله امزح شباب، شباب امزح شباب، برب شباب. ثاني ولا ايش؟ يا ساتر والله يلعب الاخ هذا. هلا بالعيال، هلا بالعيال. اكسب فؤاد يعطيك العافيه على ال follow، لو فزت لك ولا دولار. اوف قطع شكلك يا اخي، كان قلت كنت بتسامح بس خلاص. ساعتين ونص عشان يعشق، شكرا. يا اخي لا تكسر لا تكسر يا بزر، لا يا بزر. طلق عليه بعد انت. يا اخي تحتك يا اخي، الله ياخذ. تحتك الله ياخذ، ياخذ 10 من امثالك يا اخي. المشكلة يلعب وفوق كذا ما ادري ايش تسوي معه. يعني تبغاني اقتل ذا ال free kills؟ انا خوفي اقتله على طول ينتفني ذا الكلب، وراي ال zone يعني بيجيني. ما ردك لي يا ايها التبن. GG GG المخ هنا يلعب يا بوي. يو يا شيخ، لعيونكم يا شباب، لعيونكم، عيون شباب مولعين. شوفوا المخ كيف خليته له طق معه، تلهى فيه، ما درى عن zone، حاول يطير بوب في الهواء.